يقولوا دار بيه هذا هو الكفار ليس بسم الله الرحمن الرحيم. إخواني السادة المستشارين، سيدي المستشارة، سيدي الباشا، سادة الحضور الكريم، نشكركم جميعا على تلبيتكم الحضور أشهر هذه الدورة العادية لشهر يوليوس في سنة 2015، وهي ربما الدورة الأخيرة في هذه المدة ديال الانتداب ديال هذا المجلس المؤقت إن شاء الله قبل الانتخابات، قبل الاستفتاء الكلام. وهذه المناسبة كنتمنى التوفيق للجميع إن شاء الله. يتضمن يعني جدول الأعمال ديالنا 7 ديال النقط. النقطة الأولى دراسة والموافقة على مراجعة كيفاش تحمل الخاص بإنجاز السوق الأسبوعي بسلوى. كذلك النقاط المقدمة وحدة بوحدة، يعني ما ينطبق على الأولى ينطبق على الثانية. دراسة والموافقة على مراجعة كيفاش تحمل الخاص بكراء المحطات المحروسة بسلوى. سبق المجلس المؤقت أنه برمجنا هذه النقاط الجوج، وكانت المصادقة ديالهم باش على هذه النقاط إلى أنه جمعناهم في نقطة واحدة، ثم رجع لنا هذا القرار على أساس أن كل نقطة يكون التحملات ديالها، إذن خصنا نديروهم منفصلين. فيما يخص كنا تحملات إيجار السوق الأسبوعي بسلوى، وكذلك فيما يخص المحطة ديال الهوب، يعني مراجعة بعض الفصول. إذا تفضلت السي ميمون تفضل نعطيك الكلمة لكي توضيح هذه النقطة هذه. كملنا الأول على جدول الأعمال هذا السيد. ها؟ كملت تلاوة جدول الأعمال. لا معليش ندوزو نقطة لا كاين حتى شي مشكل. أنت رئيس راك كتفتح الجلسة، خصك تقرا علينا جدول الأعمال. لا كاين حتى شي مشكل. دراسة ملحق اتفاقية شراكة بين الجامعة الحضارية للإسلام والمجموعيات آباء وأولياء تلاميذ مدرسة المنشعية بشأن النقل والمراسيل. دراسة والموافقة على اتفاقية الشراكة بين الجامعة الحضارية للإسلام والمجموعية شباب الدورة للتنمية الاجتماعية والبيئية بشأن تزويد البيئة والنهوض بالماء الصالح للشرب. دراسة والموافقة على اتفاقية شراكة بين الجامعة الحضارية للإسلام والمجموعية شباب الدورة كذلك للتنمية الاجتماعية والبيئة بشأن تدبير النقل والمراسيل. ثم تقديم عرض حول حصيلة مجلس الجامعة الحضارية للإسلام خلال فترته الانتدابية الحالية 2009-2015. كذلك النقطة الأخيرة استعداد جماعة لتقديم الدعم الممكن لإنجاح تنظيم الدورة السابعة والثلاثة لبطولة إفريقيا لكرة اليد. هذا هما النقط اللي كاينين. قلنا بهم فيما يخص النقطة الأولى هي المجلس صادق عليها، والنقطة الثانية ثم ما كانش المصادقة ديالهم على أساس التبرير هو أنه خص كل نقطة تمشي على حساب كلش التحملات ديالها. تفضل سيدي. هادشي اللي كاين، يعني ما كاين حتى شي إضافة. كلش تحملات بوحدو وكلش تحملات خاص بتسير محطات محروسة عطني كل بحث. كلش تكون بحث. نزول عند الغوات السلطات المعنية. سلطات الإسرائيلية. سفر الإخوان. السلام عليكم. الموافقة أو التساؤلات أو الاستفسارات. علاش غنوافقوا علاش غنتساءلوا؟ لا دابا هاد النقاط هادو كنا درجناهم والمجلس سبق له ناقش هاد النقاط هادو. اللي كاين هو أن كل نقطة ستمشي بوحدها. عرفوا هاد كلش التحملات وشنو فيه شنو علاش نصبر؟ إن شاء الله احنا الدورة. بالنسبة لكلش التحملات كان سبق المجلس الأول ندوزو في الدورة ودازو بالإجماع. إلا أنه في السلطة الإقليمية تقول الناس يجب كل نقطة تكون فاهمة. المقرر يجب ما في تغيير ما في تغيير، غير هما في المحاضر غادي يديروا كل نقطة بوحدها. هاد النقاط هادو سبق المجلس الدولي فيهم نقطة مقررة يعني مجموعة. دابا فهمت. كل نقطة يمشي للمقرر ديالها بوحدها.
يظن الموافقه. قبل ما نوافقوا السيد الرئيس انا كنتسائل على ان هاد الفلوس اللي كيدخلوا من السوق الاسبوعي، السوق الاسبوعي ديال سلوان ما استفدوا له من هاد المداخل ديالو. يعني ما كاين لا تبليط الارضيه، لا بنيه تحتيه، لا اعاده هيكله ديال السوق، لا حتى شي حاجه. يعني هاد الفلوس اللي كيدخلوا من السوق ما استفدوا له. اليوم راه حنا في اخر دوره، يعني المجلس انتهت الولايه ديالو، ما عندنا ما نقول الا اننا نقدوا المجلس على اساس انه ما وظفش الفلوس ديال السوق لفائده السوق. غير هو سيد المستشار المحترم كنشكرك على هذا الطرح ديال هذا السؤال، الى انه ربما الى جينا نقيموا الدورات ديال المده الانتدابيه اللي كان عندنا 6 سنوات غير بمعدل باستثناء الدورات الاستثنائيه 4 دورات في السنه، يعني اذا كان 6 سنين في 24 دوره وهذه 25، لان انطلقنا في شهر 6 2009 ولا في شهر 7 دابا راه حنايا يعني الدوره هذه بحال اللي داخله في السنه الجديده. ربما الا كنت كتبع معنا هذه الاخبار العمليه ديال السوق الاسبوعي، حنا المجلس كان بصدد يعني واحد البرنامج واضح انه غادي يكون عندنا واحد السوق الاسبوعي جديد، الا انه تعذر يعني انجاز هذا السوق الاسبوعي بما فيه جمله يعني واحد المجموعه ديال الملاحظات اللي كنتفاح لها. يعني كان عوض ما نمشي نخسروا الفلوس في السوق كنا غادي نبنيو السوق، الى انه كانت ملاحظات صعوبات في انجاز هذا المشروع هذا. من بينهم الملاحظه الاولى هو عدم تنصيص على بقعه ارضيه في التصميم السابق لانجاز هذا المرفق العمومي. وحاليا حنايا المجلس يعني في التصميم الجديد كاين عندنا مقترح خصنا ندافعوا عليه ويكون منصوص عليه في التصميم الجديد حتى يتسنى لنا انجاز هذا المشروع الحيوي. وحاليا هذا المشروع هذا ديال السوق الاسبوعي الانجاز ديالو الجديد غادي يطلب واحد المده يعني شويه طويله حتى باش يتوجد التصميم والاتصالات ثم كذلك رصد الاعتمادات لهذا الانجاز هذا المشروع. حنا بصدد حاليا ما كاينش عندنا الدوره ديال كيسميتو ديال البرمجه ديال الفائض باش نديروا اعتمادات لاصلاح هذا السوق. حنا ما تخلينا حتى على شي مرفق عمومي اللي عنده الاولويه، انما كانت هناك لو كان يعني حنايا كنجريو باش نبنيو السوق في نفس الوقت نصاوبوا هذاك غادي نخسروا الفلوس. دابا ملي تعذر ربما تاجل لي بناء هذا السوق الاسبوعي، توجيهات ديالنا ان شاء الله المستقبليه الى رجعنا لهذا الاخر المجلس المؤقت، من الاولويات اللي غادي تكون عندنا هو الاصلاح ديال ذاك السوق الاسبوعي. من اولى الاولويات بالنسبه لي السيد الرئيس هو اقتناء الارض لتشكيل وعاء عقاري للبلديه، وبالتالي التفكير في المشاريع الاجتماعيه لفائده الساكنه. لان ما كتفكروش بهذا الشكل هذا، لو كتفكروا بهذا الشكل هذا ديك القطعه الارضيه غير تقتنى من طرف الاملاك المخزنيه ولا نتعموا عليها نشريوها عليها، ديك الساعه نفكروا في برنامج السوق اللي غيمكن الساكنه باش تستافد. حنا راه مشاكل كبيره بالنسبه للسوق. سي عبد الله ما حضرتش معنا الدورات ديال البرمجه ولا حضرت معنا؟ حضرت الدوره ديال الشهر الجوج. حضرت ما حضرتش معنا؟ حضرت وإلا حضرت راه عندنا 200 مليون مرصوده لاقتناء العقار. علاش كنوقف اذا عندنا امكانيه ماليه لاقتناء الاراضي لتشكيل وعاء عقاري للبلديه، علاش كنوقعوا هذه المشاكل؟ لان السوق الاسبوعي ما دارش، السوق اليومي ما دارش، السوق. سي عبد الله راه المشكل اللي كنقول لك هو ما منصوص عليه في التصميم. يعني باش ما يمكنلكش تقني واحد العقار تبني فيه واحد المرفق عمومي وعنده تناقض في التصميم. اظن اننا بالنسبه لي ان المجلس عنده كامل الصلاحيه، عندكم كامل الصلاحيه السيد الرئيس لتحويل اي حاجه كتشوفوها انها تخدم الساكنه المحليه. لا ماشي هكذاك السي عبد الله، هو الا كانت الحاجه منصوصه عليها في التصميم كيتسهل، خصوصا اذا كان العقار تابع للملاك ديال الدوله. اما اذا كان تابع للخواص باستاره ديال الجهه ديك الهضره اخرى. اظن الشرح ديال هذا الجوج ديال النقاط بما فيهم الكفايه. كاين شي تساؤل اخر؟ تفضل اخوان. ندوزو للمصادقه.
تلقاوه المصادقة. كاين شي ملاحظة أخرى أو المصادقة بالإجماع؟ لا ماشي بالإجماع، أنا ما نصدقش. السي عبد الله ما مصدقش سيدي الاستثناء السابق. أنا كنتحفظ. السلام. ما صدقتش. باش تكونوا الدرجة غادي نفس الشيء بالنسبة للنقطة الثانية. علاش قلنا نجمعوها؟ المصادقة كذلك. باستثناء السي عبد الله. ندوزو للنقطة الثالثة. دراسة ملحقة اتفاقية شراكة بين الجماعة الحضارية للسلوى والجمعيات آباء وأولياء تلاميذ مدرسة أولاد شعيب بشأن النقل المدرسي والموافقة عليها. بخصوص هذه النقطة ربما واضحة. كان المجلس اقتنى السيارة ديال النقل المدرسي الأولى وحاليا بصدد اقتناء سيارة ثانية النقل المدرسي. هنايا يعني المجلس كيدعم هذه الجمعية هذه 5 مليون من أجل تغطية المصاريف ديال هذه السيارات ديال النقل المدرسي. كاين شي تساؤل ولا شروحات؟ تفضلوا الإخوة. من موقعي لا يسعنا إلا أن نزكي وندعم كل مشروع يفيد أبناءنا التلاميذ اللي كيعيشوا في هوامش ديال سلوان باش يجيو يقراو. هذه نقطة ندعمها بكل ما لدينا من إمكانيات. بل هو كتوضيح بالنسبة لهذا السيارة هذه السيارة جماعة. كان الموسم الدراسي ديال هذه السنة هذه سنة 2014 42 طالبة اللي كانت كتبع الدراسة ديالها في الإعدادي والثانوي اللي كانت دائما كتقصر. حاليا كاين اللي كتضعنا بصدد التدريب. المصادقة الإخوة. المصادقة بالإجماع. ندوزو للنقطة الرابعة. النقطة الرابعة دراسة والموافقة على اتفاقية الشراكة بين الجماعة الحضارية لسلوان وجمعية شباب دردورة للتنمية الاجتماعية والبيئة بشأن تزويد هذا الحي المذكور بالماء الصالح للشرب. فيما يقصد النقطة ربما الحي الوحيد اللي بقى لنا التراب ديال البلدية اللي ما عندوش تغطية ديال الماء الصالح للشرب. كانوا جوج ديال يعني هذا الحي قسمنا على جوج. كاين الحي سميتو اللي كيتوسطوا الطريق اللي كتمشي اللي الاخر الاذاعه او الجهاز الداخلي ديال طريق ميديان. ملي نكونوا غاديين لميديان كاين الضفه اليمنى وكاين الضفه اليسرى. بخصوص الضفه اليسرى حلينا لهم المشكل وذلك باتفاق مع منين كانوا داروا الاخر الناس ديال ميديان كانوا داروا واحد الربط ديال الماء الصالح للشرب بالنسبه لهذا المحطه. ثم جلسنا معهم اتفقنا معهم باش يتزود هذا الحي ديال الضفه اليسرى، خصوصا انهم كانوا يستفدوا من واحد الدعم من المبادره الوطنيه للتنميه البشريه ديال 18 ولا 16 مليون ولا هذا. ثم الان كتتم العمليه ديال تزويد هذا الحي بلا ما يفتحوا الطريق للمنجزات. كيبقى لنا الضفه اليمنى المجلس برمج لهم واحد الاعتماد ديال 45 مليون وقيله ياك 45 مليون من اجل حتى هاد الناس هادو يستفدوا بهذه الماده الحيويه وهو الماء الصالح للشرب. حاليا عندنا اتفاقيات لتنفيذ هذا المشروع هذا. الاتفاقيه هذه ربما سي عبد الصمد غادي يقرا علينا الاتفاقيات باش الا كانوا شي ملاحظات انت غادي نقولهم بالنسبه للاتفاقيه. شكرا جزيلا سيدي الرئيس. تحيه الاخوان. اذا اتفاقيه شراكه تتعلق بانجاز مشروع تزويد حي دردوره الواقع على الضفه اليمنى كما اشار السيد الرئيس العام ديالو من طريق ميديان بالماء الشروق بين الجماعه الحضاريه لسلوان وجمعيه شباب دردوره للتنميه الاجتماعيه والبيئه. بطبيعه الحال الاتفاق غادي يكون بطبيعه الحال بين جوج ديال الجهات الجماعه الحضاريه لسلوان والجمعيه. الطرف الاول الجماعه الحضاريه لسلوان المعبر عنها بهذه الاتفاقيه باسم الجماعه والممثله فيها بشخص رئيسها. الطرف الثاني جمعيه شباب دردوره للتنميه الاجتماعيه والبيئه اللي كاين المطروحه بطور جماعه سلوان المعبر عنها بهذه الاتفاقيه باسم الجمعيه والممثله في شخص رئيسها. الهدف الماده الاولى الاهداف تهدف هذه الاتفاقيه الى تحديد الشروط والقواعد المنظمه للشراكه بين الاطراف المتعاقده
وذلك لإنجاز مشروع تزويد حيز الدورة الواقعة على الضفة اليمنى من طريق ميدان بماء الشرب. المادة الثانية إن مشروع المشار إليه أعلاه في المادة الأولى أعلاه والمتعلق بمد قنوات الماء الشرب لإيصالها لساكنة الحي تبلغ تكلفته 686,880.48 بمعنى 68 مليون و688,084 سنتيم. المادة الثالثة يتم العمل بهذه الاتفاقية لمدة سنتين تدخل بنودها حيز التنفيذ ابتداء من تاريخ التوقيع عليها من طرف الشركاء ومصادقات السلطات الوصايات المختصة عليها. المادة الرابعة الشركاء ومساهمتهم إلى الأطراف المعنية وكذا مساهمتهم التي سترصد لإنجاز المشروع المشار إليه أعلاه تتحدث عن التالي: الجامعة الحضرية لسلوان 455,255.60 درهم كحسب الجامعة بمعنى 45,525,520 سنتيم. جمعية شباب ضد التنمية الاجتماعية والبيئة 231,622.86 بمعنى 23,162,486 درهم كحصة ديال الجمعية. بطبيعة الحال هذوك يعطينا ذاك المجموع ديال الدراسات اللي شرنا لها في السابق. بالنسبة للمبادئ المؤسسة لعقد الشراكات تلتزم الأطراف الموقعة على الاتفاقية بالعمل جماعيا على إنجاز المشروع مع مراعاة أهداف وفلسفة مقاربة تشاركية للجامعة الحضرية لسلوان وخطة منهجية عملية. صاحب المشروع تعتبر جمعية شباب ضد التنمية الاجتماعية والبيئة صاحبة المشروع بالتنسيق مع الجامعة، وبهذه الصفة فإنها تتحدث بما يلي: إعداد ملفات الاستشارات وطلبات العروض المتعلقة بالدراسات والإشغال، إعطاء انطلاق الاستشارات وطلبات العروض وعقود الإشغال، تتبع الدراسات والأشغال ومدى مطابقتها بمواصفات الجودة والسلامة، المصادقة وصرف النفقات المتعلقة بالمشروع والعملية، رفع تقارير بصفة منتظمة كل 3 أشهر حول التقديم المادي والمالي للمشروع للجامعة. الدراسة واحترام المواصفات التقنية يتعين على الشركاء إنجاز دراسة الجدوى التقنية وكل الدراسات الضرورية المتعلقة بإنجاز المشروع وفق شروط تقنية ومالية مناسبة. مصادر إنجاز النفقات تعتمد نفس المصادر جانبها بالنسبة للجامعة الحضرية لسلوان في تنفيذ النفقات الخاصة بإنجاز المشروع، ويلتزم صاحب المشروع بالتقييد بمقتضيات القانونية الواردة في المرسوم 2/12/1947 بتاريخ 20 مارس 2013 المتعلق بصفقات عمومية. يجب أن تستوفي المساطير المطبقة من طرف صاحب المشروع مواصفات الشفافية والإنصاف والنجاعة مع ضمان